السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا إليكم لتكملة درس صفحة 55 من كتاب الفرنسية للثانية متوسط. كنت درت لكم فيديو أول اللي هو الجزء الأول، وكان الفيديو طويل قلت نقسمه إلى أجزاء. عندي هنا الجزء الثاني واللي هو تكملة. نشوفوا التمرين. Je complète avec C, C apostrophe EST, S E S C et C E S. قلنا على هادو هما les homophones grammaticaux، نفس الكتابة والمعنى تختلف. عفوا نعاود، ما كانش يبان لي في الكاميرا، عفوا. Je complète avec C et C et C. عندنا C apostrophe avec le verbe être، S E S اللي هي C، C E S C. هنا ce sont les homophones grammaticaux، قلنا نفس النطق ولكن ليس نفس الكتابة وليس نفس المعنى. Je complète، أملأ الفراغات. Ainsi que la vache، c'est ainsi que la vache. نستعمل هاد ال C، قلنا هاد ال C نقدر نعوضها par cela est. اذا هنا الملخص تاعها هو c'est ainsi que la vache a perdu quoi؟ Ses dents، ses dents، اسنانها. ها هذيك هي c'est اللي هي هذه. Depuis lors, la reine fait attention à ses enfants. Ses enfants، أطفالها. ها هذه كلها هي ses enfants، نستعمل هذه. La fille retrouva ses amis، أصدقاؤها. الساحرة أو الجنية تجد صديقاتها أو أصدقاؤها، نستعمل هذا ال ses. Tu as déjà lu histoire، tu as déjà lu ces histoires، ces histoires. نستعمل هذه اسم إشارة. Tu as déjà lu هذه القصص أو هذه القصص أو تلك القصص. Tu as déjà lu ces histoires، نستعمل هذه. Enfin la fille, je l'ai. أقرأ. Enfin la fille se débarrassa de la vieille sorcière. نلاحظ هنا هذا ال se ما عندوش قدامه الاسم، جاء مع الفعل. إذا هذا ال se تستعمل مع فعل، تجي قبل الفعل. Enfin la fille se débarrassa de la vieille sorcière. Nous allons jouer ce conte. Ce conte. هنا عندي conte هو le nom، عندي اسم conte قصة. إذا قلنا هذا ال se يجي قبل الاسم، عندنا ال se يجي قبل الفعل وعندنا ال se يجي قبل الاسم. نشوفوا هنايا كدرس ملخص. Ce زائد nom c'est un groupe nominal. Ce زائد اسم هو مجموعة اسمية. Ce زائد verbe يعطينا verbe pronominal، هنا جملة فعلية. إذا جملة اسمية وجملة فعلية. Je complète les phrases avec ce et ce. أتمم الجملة أو أكمل الفراغات، أتمم الفراغات بال ce وال ce. عفوا على العربية تاعي، تضحكوش عليا. المهم، ainsi les deux animaux rencontrèrent dans la forêt. Ainsi les deux animaux، عندنا فعل، ماذا قلنا؟ نستعمل ce، يجي مع الفعل، ما نستعملش هذا. إذن ainsi les deux animaux se rencontrèrent dans la forêt et mirent à parler. هنا عندي فعل se mirent à parler. J'aime quand، عندي اسم، ماذا نستعمل؟ نستعمل C E. قلنا تجي قدام الاسم. Ce conte. C'est l'histoire de roi. عندي le nom اسم، نضع ce. Qui ne pouvait pas séparer. نلاحظ فعل، ماذا نضع؟ نضع ce. Séparer de son cheval. Très bien. إن شاء الله تعلمتوا تفرقوا بين هذا ال ce وهذا ال se. قلنا هذا ال ce يجي مع الفعل وهذا ال ce يجي مع الاسم. إن شاء الله تكونوا فهمتوا درس اليوم. نقول لكم bon courage، وما تنساوناش ب les j'aime et abonnez وبارطاجيو الفيديو من فضلكم.